طيب، انت ذكرت انه قضية الارشفه لقاءاته، قاعد تشوف لقاءاته مع الاعلام الاسترالي، قاعد تشوف التسويق اللي قاعد يسووه الاستراليين لمدربهم اللي حقق. من حقهم. وهذا الاعلام الحقيقي. زين، ليش ما بصراحه ليش ما اعلامنا يتعامل مع لاعبين المحترفين في الاندية الاوروبية بنفس الطريقه؟ زين خو ليش ما بدل ما استضيف ناس تسقط بيهم. زين، ليش ما اغير هذا سؤالك، بس اعدله، اشيل اللاعبين، اقول ليش اعلامنا العراقي ما يسوق المدرب العراقي مثل ما استراليا جاي تسوق ارنولد؟ ها؟ مو مدربنا ابو استراليا سوى انجاز وسوقوا له. okay، وياك، انت هم عندك انجاز، قبل شوي تحدثنا به، قلت التاهل الاولمبياد ريو باريس. باريس، نعم. قبلها مع ريو دي جانيرو ويا الكابتن عبد الغني الشهد، قبلها مع عدنان حمد. زين، ليش يعني المدرب اجي وياك. العراقي من المدرب ينجح؟ ليش؟ العراقي واللاعب العراقي المحترف لا يتم تسويقهم بشكل جيد في الاعلام. اعلامنا منقسم. هسه شو يعني هاي الانقسام؟ يعني هي قضية مصلحة شخصية يعني؟ منقسم، مشتت. مصلحة شخصية يعني. طبعا، شنو جديد؟ يعني شنو واحد ما يدري بيها يعني؟ يعني لا، الإعلام هي مو قضية هل جديدة. يعني ست قنواتك كلها تحت مظلة هيئة الاعلام؟ لا. خلاص، نقطة راس سطر، انتهى الموضوع. زين، هسه.